أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكر وخلق أشياء ناطقة بحمده وشكره الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد الصلاة والسلام على علي بن أبي طالب عليه السلام الصلاة والسلام على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين الصلاة والسلام على حسن بن علي الصلاة والسلام على حسين بن علي الصلاة والسلام على علي بن الحسين زين العابدين الصلاة والسلام على محمد بن علي الصلاة والسلام على جعفر بن محمد الصلاة والسلام على موسى بن جعفر الصلاة والسلام على علي بن موسى والرات الصلاة والسلام على محمد بن علي الصلاة والسلام على علي بن محمد الصلاة والسلام على حسن بن علي الصلاة والسلام على القائم المنتظر المهدي أجر الله تعالى فرجه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما